وين الزهراء؟ تعال ابقى يم كاشيه، انا راح اجيب لها زقنبوت واجي. ما تعرف تجيني العصر، تجيني وقت الظهر، وقت الغداء، تريد لها زقنبوت بقلبها. طيح الله حظك، ابقى يمها انا شوية واجي. هلا خاله، هلا خاله مكاشيه، زارتنا البركة، زارتنا البنكه، زارتنا البنكه، البركة، البركة. هلا بيك زهوره، هلا بنيتي، هلا بيك. والله يا خاله يا مكاشيه، ذيك المرة انا صرت طيارة، فانا ما عجبني الطيران فنزلت من الطيارة. وتعرفين هاي الدقمه مالتنا، اذا تدوسين الدقمه تشتغل القلوب، واذا ما تدوسين الدقمه يطفى القلوب. وخاله ذيك المرة طلعنا من جيراننا وظلينا نمشي، وش قد مشينا، مشينا هواي. هاي شو وقت؟ خير، كله خير. وكم مرة جابت لنا امنا شقد خير، هيك خير شقد هواي، حتى وزعنا من يمه للجيران، وخطيه جيراننا طلع بكورونا وصايم خطيه. اوف، اي صحيح، اي كملي كملي. ايه الهم معاني شقد مثل ايه وايه وايه ايه، ايه صحيح. اقول خاله جت فترة صرت كبيرة، انا صرت حجية. اي ها صرت كبيرة خاله، ترى نعرف الحكي، احكي ويا الحجيات والعجايز والاطفال والخدج، كل شيء اعرف انا، كل شيء اعرف. هاي ايش تحكي يا هسه؟ اي صحيح، كله صحيح. اهم شيء دراستك بنيتي، اهم شيء. اي خاله ترى انا شاطرة بالدراسة، ذيك المرة وصلت للكليه وما عجبتني الكلية رجعت للابتدائيه، ترى انا كلش شاطرة. اي خاله كلش شاطرة. روح عمو، روحي روحي جيبي لي ماي اكفر بيك هسه. اي خاله تدللين، اجيب لك ماي، الماي ينشرب يمنا، وامي تجيب لنا ماي هواي وتتزحلق بيه وتنقلب على راسها وتصيح وي وي وي. اي يلا روحي روحي، بس فكيني، روحي يلا. اي خاله راح اجيب لك ماي، الماي بيه خشب حتى ينطبخ ويصير حار طيب. اي يلا خاله راح اجيب ماي. اي يلا روحي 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 جيبي لي ماي. شنو هالمسلته، شنو هالكلنخره، طيح الله حظك وحظ امك.